ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله نبداو في الشابيتر ولا في السيكونس الثانيه ديال لا تكنولوجي بروفيسيونيل، يعني الموديل رقم 3 بالنسبه للناس ديال لي تكنيسيان. هادشي يقدر يخدم لينا بطبيعه الحال كما سولوا بعض الاخوان حتى لي تكنيسيان سبيسياليزي والكاليفيكاسيون. دونك هادو سو سون دي باز اللي كنعطيو دابا هنا. بون هنا فهاد الشابيتر ولا في هاد لابارتي هادي غادي نقراو على اشنا هما لي ميتو اللي كاينين. دونك غنشوفوا لي ماتيريو ميتاليك اشنا هما، كيفاش هادوك لي بروبريتي فيزيك ولا ميكانيك كيفاش كنحصلوا عليهم، وكيفاش كنحددوا لا سودابيليتي ديال هادوك لي ماتيريو. بطبيعه الحال غادي نرجعوا الكور ديالنا نكملوا فيه وغادي نعرفوا شنو هما هادوك لي بروبريتي ميكانيك وفيزيك اشنا هما بالضبط، وغادي نحاولوا نشوفوا كيفاش تحصلنا عليهم، وغنحاولوا نديروا لا ديزينياسيون دي ميثود. دونك بور لانستون غنشوفوا لي ماتيريو ميتاليك. دونك نعطيكم البلان ديال الشابيتر ديالنا. بالنسبه لينا غنقراو لي زالياج ا باز دو فير، دونك لي زالياج اللي بهم لو فير ماده الحديد، وغادي نقراو لي زالياج نون فيرو. دونك لي زالياج دونك ملي كنقول ان الياج دونك سي ان ميلونج خليط اللي غيكون فيه لو فير، يعني ما كاينش الحديد بيور. حنا غادي نجيو نشوفوا. دونك الشابيتر ديال اليوم اللي في هذا الفيديو غنقراو لي زاسي دوزاج جينيرال، نقراو فيهم لا بارتي الاولى اللي هي اشنا هما كيفاش كيتكونوا، وغنحددوا لا سودابيليتي ديالهم. غنشوفوا كيفاش نحددوا واش هذاك الحديد كيتسودا ولا ما كيتسوداش. من بعد غادي نقراو لي زاسي ا تريتمون تيرميك، لي زاسي ا اوتي، لي زاسي انوكسيدابل، وغنشوفوا لي فونت. من بعد غادي نشوفوا من وراها لا بارتي الثانيه ديال لي زالياج نون فيرو اللي ما فيهمش ماده الحديد، يعني الالومنيوم ولي زالياج ديالو، لو كويفر ولي زالياج ديالو، الزنك حتى هو ولي زالياج ديالو، تيتان ولي زالياج ديالو، ولي زالياج ريفراكتير. دونك بطبيعه الحال غنبداو اليوم بلي زاسي دوزاج جينيرال. دونك جينيراليتي ديالنا، دونك لو ميتال بيور نيكزيست با. دونك حنا هادي معروفه هادي، ما كاينش ميتال بيور يعني 100% ميتال. دونك ضروري الياج، دونك ضروري فيه خليط، ضروري كيكونوا بزاف ديال المعادن ومكونين لينا هذاك الحديد اللي غادي نخدموا به. دونك لي زالياج اللي عندنا شنو هما؟ عندنا 4 الانواع. عندنا لي زالياج فيغو اللي هما لي فونت ولي زاسي، وعندنا لي زالياج كويفغو ديال الكويفر اللي فيهم البرونز والليطون، وعاوتاني عندنا لي زالياج ديال الالومنيوم اللي فيهم الباكس ياك والديغاليوم، وعندنا لي زالياج ديال الزنك ياك الزماك والكايم. دونك هادو سو سون دي زالياج اللي هما كاينين واللي كنخدموا بهم حنا ديما. حنا غنبداو بلي زالياج فيغو الاولين، لي زالياج فيغو اللي هما فيهم لي فونت ولي زاسي. حنا غادي نحاولوا نشوفوهم دابا في هاد الحصه ان شاء الله. عندنا لي ميتو فيغو. شنو هما لي ميتو فيغو؟ يعني لي ميتو فيغو هما لي ميتو اللي كيحتويو على ماده الحديد كما كنقولوا كيشد فيهم العيار. دونك هذاك فيهم ماده الحديد، ماشي كلهم 100% حديد، دونك فيهم ماده الحديد. دونك اللي كتسماو لي ميتو فيغو. اشنا هما دوك لي ميتو فيغو؟ الكونستيتي تقريبا 90% 90% دو لا برودكسيون مونديال دو ماتيريو ميتاليك. دونك دوك لي ماتيريو ميتاليك الحديد اللي كنشوفو كيتباعو داكشي، دونك لي ميتو فيغو دونك فيهم واحد 90% ديال الانتاج العالمي. دونك هادوك لي ماتيريو لي ميتو فيغو فيهم لي زالياج فيغو اللي كيحتويو على ماده الحديد، سو بريت فاسيلمون ان برودكسيون او ماس، يعني ساهلين باش انهم يخرجوهم يعني بواحد لا كونتيتي كبيره. ils sont bon marché، يعني كيفاش بون مارشي يعني مزيانين في المارشي، خدامين لينا مزيان، ريزيستون ناضيين مزيانين. et on peut les acquérir sous des formes très variées، يعني نقدروا ناخذوهم بزاف ديال الاشكال، نقدروا نديروهم بالشكل اللي بغينا بطبيعه الحال. grâce à la diversité du traitement thermique، يعني نقدروا نديروا كيما نقدروا نخدموا بهم، نديروا لهم التعديل الحراري، نقدروا يعني بالسخونيه هي التعديل الحراري نقدروا نخرجوا منهم بزاف ديال الحويجات، وبطبيعه الحال بالاضافه لي زاديسيون ولا لي زيليمون داديسيون. فوالا كيما قال لكم هنا دي زيليمون داديسيون. دونك هنايا دوك الاضافات اللي كنزيدوا لهم تما كيحسنوا من الجوده ديالهم. ils ont un fort module d'élasticité et une forte limite élastique. دونك عندنا حنا كل حديد الا عنده واحد القدره على التمدد والتقلص. دونك هذه خاصيه ديال الحديد. دونك كل حديد مثلا ناخذ مثلا الرسول
الروسور. دونك ان روسور الا شديناه وجبدناه كيرجع لبلاصتو، ولكن ماشي كلهم بحال كاين دي روسور اللي كيتجبد اكثر من الاخر وكيرجع لبلاصتو دغيا، كاين اللي ما كيرجعش دغيا. كل واحد وعلى حساب كيفاش دايرين ليه داك التريتمون تيرميك ديالو وشنو هما لي زيليمون داديسيون ديالو. دونك حنا يمكن لنا نقسموا هاد لي زاسي ا باز دو فير ولا لي ميتال فيغو لجوج الحوايج، لجوج ديال لي بارتي. البارتي الاولى اللي هي لي فونت، لا فونت حنا كنعرفوها كاملين، فيها ما بين 2 و 6% ديال الكربون. النسبه ديال الكربون هذه كتكون فراجيل بطبيعه الحال، يعني كتكون زعما هشه، كتكون ديور اي فراجيل قاصحه بزاف ولكن دغيا كتهرس. وعندنا لي زاسي هما اللي يوزاج جينيرال، هما اللي كنخدموا بهم ديما. كاين ما بين 0.05 حتى ل 1.5 ديال الكربون بورسون ديال الكربون. دونك النسبه ديالهم ما بين 0.05 حتى ل 1.5% ديال الكربون. دونك لاسي حتى الميطال دكتيل، يعني نقدروا حنايا غير في الاتموسفير ديالنا نقدروا نعوجوه، نقدروا نخدموا به كيف ما بغينا. دونك حنا كنلاحظوا قد ما كانت النسبه ديال الكربون طالعه قد ما كتزاد الصلابه. من بعد عندنا لي ديزينياسيون ديال لي زاسي. هادوك لي ديزينياسيون كنقدروا نقسموهم على جوج. دونك اغلبيه الناس كيوحلوا فيهم، حنا نعطيكم من اون جينيرال، من بعد غندير لكم واحد الخلاصه ان شاء الله. لي ديزينياسيون يمكن ليهم يتقسموا على جوج. اون بو كلاسي لي زاسي سولون جوج الحوايج: لور بروبريتي ميكانيك، لور كومبوزيسيون شيميك. دونك غنشوفوا لي بروبريتي ميكانيك ديالهم، يعني غنشوفوا فاش كيتستعملوا. مثلا ملي كنقولوا اس 235 سي ان اسيي دو كونستركسيون، ما شفناش حنايا شناهو مناش كيتكون، شفنا لي بروبريتي ميكانيك وعنده ليميت ديلاستيسيتي ديالو، عنده القدره على التمدد ديالو بالميغا باسكال. دونك هذاك شفناه فين اسي دو كونستركسيون. مثلا او 24 مثلا اسي دو كونستركسيون ميكانيك مثلا. ولكن كاينه لا بارتي الثانيه سولون لي كومبوزيسيون شيميك، يعني مناش كيتكون. دونك غادي نشوفوهم بجوج ان شاء الله، كل واحد غنديروا ليه الخلاصه ديالو. ولي زورغانيزم اللي عطاونا هاد لي نورماليزاسيون وعطاونا قالوا لنا ها كيفاش غادي ديروا، ها اش غتسميو هذا، اشنو غتسميو الاخر، كاينين على حسب الدول وعلى حسب المناطق. دونك عندنا اكنور اللي هي ديال كندا عندهم لي ديزينياسيون ديالهم. دونك خاصني نعرف اش من هادو كتسموا دي نورم، و غادي خصنا نورمالمون نعرفوا اش من نورم اللي خدامين بها. دونك نقدروا نشوفوا حتى الديزينياسيون ونعرفوا اش من نورم كتنتمي ليها صافي. دونك عندنا الاستم ديال اليو اس ديال لي امريكان تيستين ماتيريال، وعندنا الاس ا او اليو اس اوتوموبيل ديال لوزوتوموبيل، وعندنا الايزي هي اليو اس ديال ايرون ستيل، وعندنا الافنور هي اللي كنخدموا بها حنا افنور ديال لا فرانس، وعندنا الدين ديال الالمان. دونك لافنور هي اللي كنخدموا بها حنا بزاف، وكنخدموا بلي ديزينياسيون اوروبيين. وفي البايبين يعني في داكشي ديال لا تونيوتري كنخدموا حتى ديال لي زاميريكان حتى هما كنخدموا بهم. فوالا دونك لي زاسي ديزاج جينيرال، لي كومبوزيسيون لي بروبريتي ديالهم. دونك هما اللي كنقول لي حنا النوار، حديد النوار كحل. دونك هادوك كيفاش كان لينا ديزينيو. دونك علاش انا هاد الهضره هادي نورمالمون خصنا نعرفوا هاد الشيء. علاش خصنا نعرفوا؟ حيت ملي غنمشي مثلا اون سوسيتي كتكوموندي الحديد، راه ماشي غير كتلحق وكتكوموندي، راه خاصها اون سيرتين ريزيستانس، خاصهم يعرفوا لي كاركتيرستيك ديال الحديد اللي غيستعملوا. حيت ملي كنهضروا على شي حاجه كبيره، على دي زاتولي اللي كيتبناو، ولا على مثلا ملي كنهضروا على دي ريزيرفوار اللي كيتبناو، راه ماشي كيجيو كيصايبوهم غير هكاك. دونك خاصهم يعرفوا لا ريزيستانس باش يعرفوا داكشي واش غادي يصبر ليهم يشد يهز لهم واحد لو برودوي ولا لا. دونك بالنسبه لينا حنايا خصنا نعرفوا حتى حنا في لا كوموند ديالنا اش من نوع ديال الحديد. مثلا ما غنجي انا لي بروفيلي، مثلا كاين بعض لي بروفيلي اللي فيهم غير واحد لا كاليتي ديال اس 275 مثلا والفوق، ياك نقدر ما نلقاش فيهم لي زاسيي مثلا اس 235. دونك على الاقل خصني نكون عارف، بحال كيما الناس ديال الصباغه عارفين يعني لي كولور بالنيميرو، كتعطيه النيميرو د كولور كيمشي كيجبد لك كيقول لك اش من كولور. دونك حنا عندنا في الحديد
عندنا لا كولور وعندنا بزاف د الحوايج، عندنا الرقم وعندنا بزاف د الحوايج كنشوفوهم عاد باش ديك الساعه يمكن لينا نعرفوا اش من نوع ديال الحديد. دونك لي برودوي اون غروند كونتيتي، دونك عندنا 85% ديال لي زاسي هما هاد لي زاسي ا يوزاج جينيرال. دونك و با بري يعني الثمن ديالهم طايح شويه ناقص الثمن. لي بروبريتي ميكانيك عندهم لا ريزيستانس ميكانيك تقريبا 500 ميجا باسكال، وعندنا لا ريزيستانس الاستيك كتساوي تقريبا 350 ميجا باسكال. كيكونوا ديكتيل ب 25%. فيبل تونور اون كربون كتكون فيهم 0.2% ديال الكربون. دونك هاد لي زاسي كنخدموا فيهم دابا فيهم 0.2% ديال الكربون. ils sont produits sous forme. دابا اشنو كنصايبوا بهم، اشنو كاين لي بروفيلي، شنو هما الكورنير. علاش كتشوفوا كحل ولا لاحظتوا راه كاين ملي كيوصلوا لواحد النوع ديال الكورنير اللون ديالو كيكون مبدل. اون فا فوار هادشي ان شاء الله، نجيبو دي فوتو ونشوفوهم ان شاء الله في هاد لا سيكونس. دونك لي بروفيلي، دونك لي برودوي لون او دو طول، برودوي بلا يعني طولات، فير بلا طولات، كورنير فيراتي. دونك اون فونكسيون دو لور utilisation يعني على حساب حنا فين غنيتيليزيهم، فين غنخدموا بهم. دونك عندنا لي برودوي لون. لي برودوي لون اشنا هما لي بوتريل. ملي كنقول بوتريل هما لي زاش لي ايزي اش اي اش او ا اش او بي اي بي او اي بي ان يو ا بي يو بي ان. دونك هادوك كيتسموا دي بوتريل ولا لي بون لي بوتريل نقدروا ناخذوا فيهم غير الاش والاي. دونك بالنسبه لي بروفيلي دو سيكسيون ديفيرس راهم معروفين، لي كورنير المهم معروفين لي بروفيلي. لي فير مارشون، لي تيوب، لي فيل، لي كابل اي لي راي. لي راي راه معروفين شنو هما السكه، لي راي السكه ديال التران، السكه ديال البورولون. دونك لي راي اون جينيرال. لي برودوي بلا اشنو هما كومبرين لي طول فورت، لي بلاك épaisseur supérieure à 5 mm. زيدوا هاد المعلومه. دونك ملي كنقولوا ان طول يعني ليبيسور ديالها كتكون من 5 ملم ولتحت، كتفوت 5 ملم يعني كتولي 6 10 20 15 كتولي كتسمى ان بلاك، كتبقاش كتسمى ان طول. دونك لي طول مينس بور لومبوتيساج بحال اللي كيصايبوا بهم مثلا لافابوات، يصايبوا بهم بون لافابوات. دونك هذاك لومبوتيساج العمليه ديال التقعير، دونك هادوك كيبغيو لي طول مينس كيكونوا رقاق. الا جاو يديروا لا فونت بطبيعه الحال كتموله، ما يمكنش غيجيو يخدموها. دونك هادوك كاينين فيهم لي زيليمون داديسيون. هادوك لي زيليمون داديسيون شنو هما؟ دونك هذاك الحديد اللي كنخدموا به مناش كيتكون، يعني شنو اللي زايد فيه. هادوك لي زيليمون داديسيون شنو هما السيليسيوم، المغنيسيوم ولا المنغنيز السوفر والفوسفور. دونك عندنا السيليسيوم، منغنيز، السوفر والفوسفور. هادوك يحددوا لنا شي حويجات في داك لاسي. بطبيعه الحال كاينين دي زيليمون داديسيون اخرين، ولكن لحد الان غنهضروا على هذا بطبيعه الحال بالاضافه للكربون. دونك في هاد لي زاسي ا يوزاج جينيرال نقدروا نلقاو 0.6% ديال السيليسيوم، 1.2% ديال المنغنيز، و 0.06% ديال السوفر، و 0.06% ديال الفوسفور. الوغ لو مانغانيز كي اوغمونتي لنا لا برودكسيون ولا لا بروبورسيون ديال البيرليت. دونك هنا خصنا نورمالمون واحد الدياغرام ونشوفوا لا بارتي ديال لوستينيتي، لا بارتي اوستينيتيك. بون غنحاولوا نشوفوا غير لافي ديالو دابا من بعد عاد باش نشوفوا هاد لا بارتي هادي. دونك هنا شنو كيدير لينا؟ كيدير لينا واحد ليفي دورسيسمون، ياك يعني واحد ليفي ديال الصلابه ديال القصوحيه، وكينقص لينا من لا تمبيراتور دو ترانزيسيون ديكتيل فراجيل يعني تي تي دي اف. دونك هذيك الى باس هاد لا تمبيراتور هادي. من بعد عندنا السيليسيوم اجون ديزوكسيدون يعني كيحيد لنا لوكسيداسيون صافي. شنو هو ليفي ديالو؟ سي ليفي دورسيسمون كوم لو مانغانيز ديميني لا سودابيليتي. هنا غادي نحددوا واش هذاك سودابل
ولا لا. دونك هنا كينقص لينا من لا سودابيليتي هاد السيليسيوم. من بعد عندنا السفر والفوسفور روند لاسي فراجيل اي ديفيسيلمون سودابل. دونك قد ما كان عندنا لو السفر والفوسفور بزاف في هذاك الحديد نعرفوا بانه صعيب في لا سودابيليتي ديالو، يعني صعيب باش نسوديو. دونك هنا علاش الناس كيحتاجوا لا فيش تكنيك ولا الورقه اللي فيها هذاك الحديد اش من حديد وشنو هما لي زيليمون اللي فيه باش يعرفوا باش غيسوديو وكيفاش غيسوديو واش غيتسودا ولا لا. دونك هنا عندنا هاد لي بروبريتي كنقراو مزيانين. ابري عندنا الكربون en majorité des utilisations la teneur est 0,2 يعني صغر من 0.2%. دونك يعني في الماكسيموم يعني اغلبيه ديال هذوك الحديد اللي كنستعملوا فيه راه الكربون فيه قل من 0.2%. ستركتور برينسيبالمون فيريت بليس بيرليت. دونك حنا غادي نشوفوا اغلبيه ان شاء الله ملي غنشوفوا هذاك المنحنى غنشوفوا هاد الفيريت والبيرليت والسيمونتيت لا ستركتور كريستالين ديال الحديد كيفاش دايره وداك الشيء راه غادي نطرقوا لهاد المسائل هذه كامله ان شاء الله. دونك لو كربون augmente la résistance mécanique mais diminue la ductilité. après la teneur كتولي تري زيلفي ديال الكربون بطبيعه الحال راه كيولي ديفيسيلمون سودابل، يعني ما نقدروش نسوديو. قد ما زاد الكربون قد ما كنولي عندنا لا سودابيليتي صعيبه. دابا غادي نشوفوا كيفاش غادي نحدوا لا سودابيليتي. اون شيرش دونك ا ليميتي لا تونور ديال الكربون. دونك حنا من الاول ملي كنصايبوا لاسي كنحاولوا نقصوا داك الكربون باش يعطينا اسي يعني دو بون كاليتي، ماشي دو بون كاليتي مي اسي اللي غادي نقدروا نخدموا به حتى الكربون نقدروا نستعملوه في حوايج اخرى. et on divers éléments pour améliorer la soudabilité. دونك قد ما نقصنا النسبه ديال الكربون قد ما كنحسنوا بلا سودابيليتي، قد ما كيولي داك الحديد كيتسودا مزيان. on détermine la soudabilité en calculant la valeur du carbone équivalent. دونك عندنا كيفاش كنحددوا لا سودابيليتي ديال واحد الحديد واش كيتسودا مزيان ولا ما كيتسوداش مزيان ملي كنحسبوا واحد الحاجه اللي سميتها لو كربون ايكيفالون وكنشوفوا واش زايد بزاف ولا ناقص بزاف. هادشي اللي غنشوفوا ان شاء الله دابا. عندنا العمليه كتقول لنا لو كربون ايكيفالون كتساوي النسبه ديال الكربون، يعني الكربون عندنا في هذاك الحديد، يعني كناخذوا واحد الشونتيون ديال الحديد واحد الحديده كنشوفوا مناش كتكون مسائل كناخذوا المنغنيز كنقسموه على 6 وكنزيدوا عليه الكروم زائد الموليبدان زائد الفاناديوم مقسومه على 5 وكنزيدوا عليه النيكل بليس الكويفر مقسوم على 15. elles sont exprimées en pourcentage massique. بطبيعه الحال كيكون عندنا كنديروهم يعني هاد العمليه كيخرج لنا البورسونتاج يعني النسبه المئويه يعني ديال لاماس ديالهم. ابري كنشوفوا على حساب ديك النسبه المئويه واش هذاك الكربون ايكيفالون كبير بزاف ولا صغير بزاف. دونك كيقول لك كون ما كان هذاك النسبه ديال الكربون ايكيفالون كبيره ياك موان لاسيي ايسودابل، يعني راه الحديد ما كيتسوداش. قد ما كان الكربون ايكيفالون كتير النسبه طالعه يعني اننا ما غاديش نقدروا نسوديو هذاك، ماشي ما غاديش نقدروا نسوديو ولكن ان العمليه ديال لا سودابيليتي كتكون شويه صعيبه. دونك بالنسبه لينا حنا سالينا هاد لابارتي الاولى لي بروبريتي فيزيك ميكانيك ديال لو